عسلامة الناس الكل. Pourquoi ce n'est pas du tout important d'avoir des bonnes notes à l'école ولا au lycée ولا à l'université؟ Peut-être uniquement dans 10% des cas اللي هاتو نحكيو عليهم. Mais en général, بالنسبة ل 90% من les jeunes اللي يقراو, pourquoi est-ce que ce n'est pas important اليوم en 2022 d'avoir des bonnes notes pour réussir؟ خاطر ce qui est intuitif, معناتها الحاجة العادية اللي تجي المخ العبد, الحاجة العادية كونه يلزم يجيب bonnes notes صغير. من علاش هو يمشي يقرا كل يوم, نهار كامل يعدي في المدرسة ونهار كامل في ال lycée ونهار كامل في ال fac؟ شنو الهدف؟ معناتها هو يلزم يجيب bonnes notes. خاطر علاش؟ قول قايل علاش؟ خاطر كي يجيب bonnes notes خير ينجح في حياته خير. هذه هي الفكرة معناتها اللي مسيطرة على les parents الكل. وانا زاده كنت هكا, ويمكن انا الفكرة نتاعي تبدلت justement خاطرني نقري في l'IHEC. تو عندي 20 سنه نقري معناتها في tout ce qui est sciences de gestion وكل. Donc عندي non seulement j'ai des connaissances théoriques معناتها en économie, sur les changements économiques au niveau mondial, etc., mais aussi قاعدة نشوف par expérience في الطلبة اللي يخرجوا, نشوف les profils معناتها l'étudiant اللي كان يجيب bonnes notes شنو قاعد يولي, ونشوفك les étudiants اللي ماهمش يجيبوا في les bonnes notes لكن تلقاهم نهار كامل في les clubs, نهار كامل في les associations. نشوفهم وين يوصلوا من بعد, خاطر نقعد باتصال بيهم على الماسنجر وكل, ونستدعيهم d'ailleurs, نستدعيهم حتى يجيو يحكيو les expériences professionnelles نتاعهم للطلبه. Donc اليوم باش ناخذ وقتنا شوي باش نحكيو على الموضوع هذا اللي هو بالحق هام, خاطر après tout معناتها c'est intuitif, après tout معناتها c'est intuitif. Normalement معناتها ماذا بيك ولدك يجيب bonnes notes, c'est normal quoi, c'est ce qui est normal. Donc والموضوع هذا انا vraiment je l'ai décortiqué في الكتاب هذا. نعرف الكتاب يضرب المقلوب mais ما نعرفش شنو نعمل. الكتاب اسمه 3 clés pour l'éducation au 21e siècle. كتبته في ال confinement تاع 2020, وقت اللي جاي ال confinement. عملت une série هكا de conférences et d'interviews et tout. Je me suis dit, tiens, je vais résumer l'essentiel dans un livre vraiment pratique. Déjà ماهوش كبير برشا معناها. Pratique اللي فيه حاجات تمشي direct الموضوع, ما نقعدوش ياسر في ال théorie. خاطر كتبت قبل كتب معناتها كيما Maman, je n'aime pas l'école كل اللي فيهم برشا développement معناها كل. Donc باش نحاولوا نفهموا علاش ce n'est pas vraiment important d'avoir des bonnes notes et qu'est-ce qui est important pour réussir dans la vie professionnelle, hein, professionnelle. خاطر زاد كان باش نحلو parenthèse, la réussite au sens général, ben, c'est quelque chose de très général. Pourquoi donc ce n'est pas du tout important, معناتها du tout important d'avoir des bonnes notes pour réussir plus tard dans la vie, sauf dans 10 ولا 5% des cas؟ اللي هما شنو en fait؟ اللي هما شنو؟ اللي هو مثلا انت عندك objectif, عندك objectif واضح في مخك. انت مثلا تحب تمشي تقرا في université معينه, نعرفش انا في فرنسا ولا في امريكا, وطالبين معناها كونه l'étudiant ولا la personne يكون عنده moyenne au-dessus de كذا, ولا باش تعدي concours معين باش تمشي تخدم بيه في بلاصه معينه. معناها عندك projet de vie, مش juste هكاكا. اذا عندك انت un projet, تحب تدخل école معينه, تحب تعمل concours معين, عندك هدف معين تحب توصل له, والهدف هذاك يستحق باش تجيب certaines notes. خاطر زاد ça dépend, راهو يطلبوا مثلا des bonnes notes dans les sciences, ال maths وال sciences physiques وكل, dans d'autres disciplines يطلبوا حاجات اخرى. معناها les bonnes notes sont utiles dans des contextes bien déterminés et qui sont relatifs, hein. Ça dépend انت شنو تحب تعمل. كان انت تحب باش تعمل sport, ما نعرفش انا, université نتاع sport ولا حاجه, bien sûr مطلوب منك تجيب bonnes notes في ال sport, معناتها c'est une évidence. لكن انا تو باش نحكي على 90% من الحالات تاع les jeunes اللي في ال collège, اللي في ال lycée, الطلبه اللي في les facultés, واللي هو تلقاه دخل dans une logique نتاع لازمني ناخذ des bonnes notes, ما يعرفش حتى علاش. والديه ماذا بيهم ياخذ des bonnes notes, ماذا بيه يفرحوا بيه. Bien sûr انا زاده parent راني قبل ما نكون enseignante, يفرحوا بولدهم كيف يجيب bonnes notes. علاش؟ خاطر قبل في المجتمع نتاع نعرفش انا 10 20 حتى 30 سنه التالي كانت الامور مختلفه تماما, الاقتصاد كان مختلف تماما. اش معناه؟ معناها quand tu as des bonnes notes, tu es sûr d'avoir du travail. علاش؟ خاطر نقولوا l'environnement était relativement stable. ميسالش، انا مش باش نعملوا cours économie توا، اما juste حاولوا نفهموا les bases، خاطر اذا ما تفهمش les bases راك ماكش باش تفهم الاجابه على السؤال هذا وماكش باش تقتنع. باش تقتنع كي تفهم. علاش l'environnement تبدل؟ Grosso modo، علاش l'environnement تبدل؟ احنا شنو عندنا تو في الاقتصاد؟ نبداو نحكيو مثلا من الثوره الصناعيه. قبل الثورة الصناعية كان الاقتصاد une économie plutôt artisanale, basée sur le travail artisanal. معناها مثلا في تونس قبل تمشي للأسواق، ثم أسواق معينة للقماش، أسواق معينة للنحاس، أسواق معينة للذهب، أسواق معينة للصبابط، كل شيء فيه سوق ولا نهج معين، اختصاص، d'accord؟ ديك économie artisanale. تعدينا l'économie industrielle، صارت donc شو اسمها الثوره الصناعيه، ولينا نصنع à grande échelle, d'accord؟ كي بدات هذه الثوره الصناعيه، donc جات المؤسسات التعليميه اللي هي تخدم بالطريقه الحاليه. شنو؟ ناخذ برشا طلبه ولا برشا تلامذه ونعطيهم نفس المعلومات، لازمهم يحفظوها المعلومات هذيك باش من بعد يدخلوا يخدموا فاش؟ في الشركات والمعامل نتاع الثوره الصناعيه. تبع فيا؟ اللي هما شنو يصنعوا؟ يصنعوا برشا des produits relativement standardisés, donc ça nécessite des compétences relativement stables. يعني انت كي تبدا تعرف تصنع مثلا partie معينه في التلفزه، OK، exemple simple، تعرف تصنع، قريتها الحكايه ذي، تعرف تعملها، باش تدخل تخدم في شركه تقعد عمرك كامل تصنع ولا تصلح فك ال partie هذيك في التلفزه، خاطر فما وقتها في ال marché uniquement النوع هذاك نتاع تلافز. شنو؟ Donc l'économie est relativement stable, donc la compétence demandée est relativement stable. هي بيدها une fois انت تتعلمها في l'université وتثبت لنا اللي انت تعلمتها عن طريق ال notes, c'est bon، تنجم تدخل تخدم في الشركه ولا في المعمل نتاعنا وتقعد تخدم عمرك كامل، خاطر احنا نصنعوا في produit اللي هو stable, OK؟ ريت توا شنو الفرق بين الاقتصاد توا والاقتصاد قبل؟ أه؟ الفرق الكبير كونه ce qu'on appelle la complexité a augmenté énormément et la turbulence، يعني ما عادش stable. انت ادخل حتى لاي magasin نتاع électroménager، شوف الانواع نتاع الفريجيديرات، نتاع التلفز، كل شيء، حتى écouteur نتاع وذنين فيه انواع كبيره ياسر. Donc شنو هذا؟ La complexité كبرت, d'accord؟ زاده la turbulence, le changement. ولينا تو كل شهر ولا ما نعرفش انا كل قداش يخرج الموديل اللي بعده، iPhone 1، iPhone 2، iPhone 3، iPhone 4، 5، نعرفش قداش وصلوا. شنو donc la turbulence؟ نرجع لموضوع ال notes والقرايه. ريت قبل كي تقرا انت حاجه معينه تقعد تخدم به. توا انت الحاجه اللي قريتها هذيك نجم انت من وقت اللي قريتها واللي باش تدخل تخدم ما عادش تصلح هي في سوق الشغل. معناها المعمل مثلا اللي يصنع في ال iPhone ولا يصنع في الكرهبة ولا يصنع في الفريجيدير ما عادش يصنع في القطعه بالطريقه الفلانيه هذيك. علاش؟ خاطر فما turbulence، فما برشا changements، الموديلات يتبدلوا، فما زاده complexité. اش معناه؟ معناه فما برشا des concurrents، برشا ناس تصنع الفريجيديرات، ما عادش معناتها un ولا deux opérateurs عندهم ce qu'on appelle monopole sur le marché، الامور مريقله وانهم يصنعوا الناس تشري tranquille. لا، تو برشا برشا complexité و concurrence يقولوا لها، surtout ماك تعرف توا اسمها concurrence mondialisée. يعني احنا قبل في تونس كنا عندنا حاجات تتصنع في بلادنا تتباع، هذيك هي، معناتها باش تمشي تشري سبيدري تشري سبيدري الغزاله مثلا قبل هذا قبل. توا السوق التونسية ما فيهاش المنتوجات التونسية، فيها المنتوجات تاع العالم أجمع. ريت؟ Donc الشركة اللي تصنع في حاجة elle a des concurrents جايين من العالم أجمع. Donc ريت الشركة هذيك ما عادش يساعدها باش تدخل إنسان على أساس خذا note باهية في حاجة معينة، اللي هي مثلا قلنا قطعه معينه نتاع التلفزه. تقول لي لا، ما ال note معناتها برشا matière ات. اي، justement، هما هذوك ça traduit un savoir-faire dans des domaines très particuliers, d'accord؟ المشكله الكبيره اللي هما des domaines théoriques, en grande partie théoriques، وحتى في les domaines pratiques، حتى dans les sciences des ingénieurs مثلا، souvent تلقى القرايه اللي قراها l'ingénieur السنة مثلا وهو تخرج و logiciel معين خدم به وتعلم به، وبكي باش يخرج يخدم ولا يمشي يخدم في شركة في domaine اخر. تلقاهم ال logiciel هذاك ما عادش يستعملوا فيه، فما logiciel اخر، donc لازم يتعلموا. Donc هذاك علاش يا جماعة الكتاب trois clés pour l'éducation، شنو معناتها؟ مفاتيح ولا افكار، disons افكار ولا معلومات باش الانسان، ال parent surtout ولا الاساتذة زاده بالطبيعه، يفهم les enjeux نتاع ال domaine هذا نتاع التعليم في ال siècle الجديد نتاعنا، اللي هو كما قلنا il est caractérisé par la complexité، برشا complexité، برشا concurrence et l'instabilité، la turbulence. L'environnement ما عادش stable كي قبل، نقرا حاجة نخدم بها عمري كامل. لا لا، توا كل شيء يتبدل فيسع. مادام كل شيء في الشركة يتبدل فيسع، donc الكفاءة المطلوبة تتبدل فيسع. المشكلة وين؟ المشكلة كونه النظام التعليمي ما ينجمش يتبع ال mouvement هذا، مش خاطر الاساتذة خايبين ولا ما يعرفوش يقريو، خاطر par définition المؤسسة التعليمية ما نجمش تجيب لك معناها استاذ كل عام عنده الكفاءات ولا عنده علم بالكفاءات المطلوبة في سوق الشغل فك العام هذاك. C'est difficile، du moins c'est difficile au moins en théorie، bien sûr en pratique. وهذاك علاش في البلدان المتقدمة ça marche en pratique، وقت اللي انت كنظام تعليمي تعرف كي تتعامل مع الاستاذ وتشجعه كونه التقدم المهني نتاعو ما يكونش basé على ابحاث اللي هي ما عندها حتى علاقة بالتعليم اللي مارس فيه، لكن انت تشجعه باش تشجعه وقت اللي هو يجيب حاجات جديدة للتلامذه ولا للطلبة نتاعو، حاجات اللي هي مرتبطة بسوق الشغل. Malheureusement اليوم النظام التعليمي ما يشجعش الاستاذ بالطريقة هذه، ما يشجعش الاستاذ، ما يقولوش هاي انت يعطيك الصحة ولا نزيدك في الشهرية خاطرك جبت l'actualité. تو نحكي في l'économie، les autres domaines ont leur spécificité، mais مثلا ما يشجعكش، ما يزيدكش في ال grade ولا في الشهرية خاطرك انت مثلا تجيب des professionnels من les domaines الكل باش يحكيو مع الطلبه. لا، يشجعك ولا يزيدك في الشهرية وفي ال grade وقت انت تعمل بحث على شنو؟ على domaine ما عندوش علاقة directe بال enseignement وبال valeur ajoutée que tu donnes à l'étudiant. شنو البحث مش intéressant؟ ليه، ما قلناش هكا، لكن البحث malheureusement كيما les domaines الكل فيه شوية حاجات intéressantes وفيه برشا زاده، comment dire، des logiques de clan، des logiques de pouvoir، et souvent c'est outillé par les entreprises qui ont intérêt à ce que certains résultats معناها apparaissent. معناها du moment que c'est financé، مادام حاجة وراها فلوس، كما صار في l'industrie pharmaceutique في الكوفيد، الناس الكل تفكر قداش من دراسات خرجت وبعد قالوا لا ولا مش صحيح طلع، ولا الشركات اللي تبيع في الدواء تجبدك الدراسة هذيك خاطر ماهيش في مصلحة الدواء نتاعها ولا ال vaccin اللي هي قالت لنا راهو يصلح، وبعد فقنا اللي ال vaccin كي بيه كي بلاش ولا et cetera. Pourtant هذا وراه بحوث وجاو ناس معناتها قاريين قداش بداو يفسروا لنا وعملنا étude، parce que il y a de l'argent derrière. Donc شحال فيه؟ ما قلناش البحث خايب، لكن البحث unique وقت intéressant وقت اللي يعطينا valeur ajoutée réelle pour l'apprenant، l'étudiant هذاك اللي عندك ولا l'élève هذاك اللي في قسمك. اما انت تعمل بحث على حاجة لا علاقة بالخدمة اللي تقري، الخدمة اللي تخدم فيها، وبال valeur ajoutée للتلامذه هذوك اللي والدينهم باعثينهم معناها امانه في رقبتك انت، quoi ça sert؟ Quoi ça sert؟ Ça doit servir l'intérêt de l'étudiant. هذا موضوع هام ياسر. L'axe، ça doit être quoi؟ Ça doit être l'apprenant، مش le programme. Malheureusement اغلبية الاستاذ يحب يكمل البرنامج، يكمل البرنامج، بدا يجري باش يكمل البرنامج. التلامذه مش فاهمين، الله غالب لازمنا نكملوا البرنامج. اهم حاجة مش البرنامج راهو. وذيك الخاصية نتاع الدول المتقدمة في التعليم، فنلند والدنمارك وكجماعه، اهم حاجة هو المتعلم مش البرنامج، l'étudiant ولا l'apprenant. Donc ريت المناهج التعليمية ناخذوها نبدلوها على اساس شنو؟ ولا الهدف شنو؟ الهدف كوني نفيد l'étudiant ولا نفيد l'élève اللي قدامي. Donc مثالش نتحلوا في l'explication باش نفهموا العالم اللي احنا فيه كيفاش. Donc علاش ال bonnes notes ce n'est pas du tout un facteur de réussite؟ خاطر انت كي تاخذ une bonne note في حاجة معينه، matière معين، est-ce que ال matière هذيك اش تصلح لك انت نهار اخر في الخدمه؟ قلنا بخلاف ال cas صغير بالكل نتاع باش تعدي concours معين، تمشي لبلاصه معينه، تقرا حاجة معينه، ولا تدخل تخدم في بلاصة معينة basée على نوتات معينين. لكن مثلا ناخذ تو في ال collège الصغار، انا ولادي مثلا الجغرافيا نتاع المغرب العربي، بالله en quoi c'est utile؟ ولا قولي شنو العلاقة ما بين صغير في ال collège ياخذ bonne note ويعرف التضاريس مليح نتاع المغرب العربي وحافظها شربة ماء، وبين النجاح في الخدمة نهار اخر؟ ما بلكش انا مشني فاهمه، فهمني معناها، فهمت؟ en quoi c'est utile pour la vie professionnelle كونه يعرف التضاريس تاع المغرب العربي، ولا كونه يعرف les détails نتاع الحرب العالمية الاولى، mais certains détails؟ خاطر القراية اللي قاعدين يقراو فيها التلامذه، كي تقول الحرب العالمية الاولى، مش التلميذ مثلا باش ياخذ فكرة عامة على الحرب الكل وياخذ معلومات شاملة ويفهم comment ça a commencé ويخرج بعبره surtout من الموضوع. لا، التلميذ عنده كراسة فيها اوراق، كتيبة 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 كتيبه، ال date الفلانية، وتحسهم معلومات déconnectées. علاش التلامذه ما يحبوش التاريخ والجغرافيا والمدنية ودرا شنو؟ علاش؟ خاطر تقول لك حفيظة حفيظه، وهي مش حفيظة ابدا، بالعكس هو normalement من اهم المواد كونك صغير تعطيه ثقافه، تعطيه surtout curiosité باش يفهم التاريخ نتاع البشريه، الحروب اللي صارت قبل الحرب العالمية الاولى والثانيه، au moins pour éviter une troisième guerre mondiale. اللطف، علاش؟ خاطر كي يبدا الصغير اللي هو غدوه l'adulte de demain يبدا واعي ويبدا فاهم شنو اللي صار وعلاش قامت حرب، على اساس شنو، donc quelles sont les leçons à tirer. وقتها انت تكون جيل اللي هو واعي واللي هو باش يبني لك مستقبل كبير. اما انت كمنهج تعليمي تعطيه حاجات يحفظها باش ياخذ bonne note، وال parent يبدا يفرح كيف ولده يجيب 16 و 17 في التاريخ. انت علاش فرحان انت؟ شنو هو كي يجيب 16 في التاريخ معناه هو باهي في التاريخ؟ ترى اسالوا انت، اسالوا، قولوا احكي لي على الحرب العالمية الاولى، يقول لك نسيت، خاطر حفظهم الاربع كلمات، حفظهم فوق من قلبه، en plus باش ياخذ bonne note. Voyez ce que je veux dire؟ Et ça، c'est valable pour la plupart des matières، que ce soit في ال collège، في ال lycée، ولا عنا احنا في les universités. Or الهدف شنو الهدف؟ Le but، c'est de développer la curiosité scientifique de l'enfant. هنا والله العظيم قد ما كنت نقرا عمري ما تغرمت لا بالتاريخ لا بالجغرافيا لا حتى شيء. وقتاش تغرمت؟ وقت اللي ولا فما اليوتيوب، وقت اللي فما اليوتيوب وفما des documentaires على تاريخ الفراعنه، على تاريخ نعرفش اثينا، على كل شيء، وليت نتفرج ونتعلم حاجات. Pourtant مانيش في اطار نستنى في note، تفهم فيا؟ انا نتفرج على ال documentaire خاطر انا نحب نتعلم، والناس كل راهي عندها cette envie et cette curiosité naturelle pour apprendre، الناس كل. وقتاش ال curiosité هذه تتنحى؟ وقت اللي انت الانسان تفدو بالحفيظه، تقول له لازمك تحفظ باش تاخذ bonne note باش غدوه تنجح في حياتك. Or لا، يعني فسرت لك النجاح في الشركات مش مربوط بال bonne note. D'ailleurs انت تنجم تشوف حتى autour de toi، c'est pas forcément les gens qui ont des bonnes notes qui réussissent après à avoir un bon travail. Non, pas du tout, quoi, hein, pas du tout. D'ailleurs، فما ce qu'on appelle entretien d'embauche، هو يجي يحكي معاك. كم تعرفوا تو، من غير ما نمشيو لك genre les exemples الكبار نتاع ايلون ماسك، كيفاش معناتها ما يغزرش للدبلومات بكل، كل candidat يحكي معاه 6 دقائق بالضبط. شنو يقولوا؟ يقولوا شنو ما المشاكل اللي حليتهم في حياتك قبل، ما يقولوش شنو قريت، شنو ال matières اللي تعرفهم، ولا شنو هما les logiciels اللي تعرف تستعملهم. ما يهموش هو انت شنو قريت، خاطر هو كمشغل معناها عنده شريك حاجته بيك انت باش تخدم معاه في حاجة معينه، que ce soit تصنع التليفونات، تصنع نعرفش انا ماكينة نتاع sport، تصنع fauteuil، اللي تحب. حاجته بيك باش انت تكون enseignable. معناها؟ معناها تنجم تتعلم، عندك ال curiosité وتعرف تحل مشاكل، اسمه ال problem solving. اهم حاجة يطلبها المشغل اليوم هي ce qu'on appelle la créativité، اللي هي راهي ال créativité مش معناها نعرف نصور تابلو درا شنو، هذيك la créativité artistique، d'accord؟ La créativité au sens cérébral ولا neurologique large هي c'est une aptitude cognitive، c'est la flexibilité، on va dire. وريت الناس اللي مستانسين بالحفيظه، احفظ صب احفظ صب، malheureusement. يفقد هاك l'aptitude هذيك نتاع ال flexibilité، خاطر انت باش تحل مشاكل يلزم مخك يكون قادر باش يلم le maximum معلومات وباش يوظفهم في situation معينه، باش يلقى حل في ال situation هذيك. نرجع l'exemple basique، عندنا تلفزه مثلا وقطعه معينة ما عادش باش نحطوها، خاطر مثلا ال composant en question اللي هو مثلا نستعملوا فيه ال silice، اللي ال silice مثلا ما عادش موجودة خاطر فما حرب في البلاصة الفلانية اللي نجيبوا منها ال silice، exemple، فهمت؟ donc الشركة سامسونج ولا غيرها شنو تعمل؟ تبطل؟ ما تبطلش، لازم تلقى حل. تجي les ingénieurs نتاعها تقول لهم: يا سيدي، ريت القطعة ذيك، لازمنا نوع اخر نتاع قطايع ما نستعملوش فيه ال silice مثلا. شنو؟ it's a problem. donc لازمهم يحلوا المشكل. est-ce que هو خاطر خذا 18 قبل في matière معينة ولا خذا برشا 18 معناها باش يلقى حل؟ pas du tout، pas du tout. وقتاش يلقى حل؟ وقت اللي عنده base de connaissances large، يكون يفهم في برشا حاجات، non seulement في ال domaine نتاعو mais في برشا حاجات اللي تخلي عنده une sorte de base de données quoi، باش ينجم ياخذ برشا معلومات، باش ينجم يوظفها بطريقة معينة باش يحل المشكل. والمشكل هذا par définition، يا اخي توا في القراية في ال lycée ولا في ال collège ولا في ال fac، فما matière اسمها problem solving؟ ça n'existe pas. les matières الكلهم elles sont thématiques، معناها ناخذوا موضوع، نعطيو فيه معلومات، وبعد نعملوا examen باش نشوفوا l'étudiant حفظ المعلومات هذوكا ولا، وراح على رواحنا. non، ما فماش problem solving. لك علاش الدول المتقدمة كيف فنلند وكل بدلوا النظام نتاعهم، ولا basé مش على ال théorie وال matière ات، لا، basé على les projets. شنو معناه projet؟ قال لك مثلا تلم تلامذه، تقول له: ما يسيدي، باش نعملوا projet نتاع بيتزاريا. ولا العظيم، ولا برا ادخل الانترنت واكتب système finlandais، برا شوف، فهمت؟ que ce soit انت parent باش تفهم خير كيفاش تعامل مع ولدك، ولا surtout كانك enseignant. donc شو يعملوا مثلا في فنلند؟ ولاو يقريو par projet. ولا العظيم، شنو par projet؟ كيما قلت لك مثلا اي projet شنو نصنعوا بيتزاريا. بالرسمي راه مش تفدليك. donc يمشي يلوجوا ارض والله ويشوفوا كيفاش باش يبنيو في الارض هذيك، والبني هذا شنو يستحق. فما البني l'écologique توا. donc شنو يصير؟ donc التلامذه يوليو يلوجوا معلومات pour servir le projet، معلومات في الميادين اللي يستحقها ال projet. انت تبني، باش تمشي تعمل recherche على les matériaux de construction، les matériaux écologiques et durables. علاش؟ خاطر تو كل شيء موجود في الانترنت، المعلومات الكل موجودة في الانترنت. تو قبل انا مثلا مانيش قارية معناها architecture، كان قبل عام 95 مثلا، عام اللي انا تخرجت، يا اخي انا نجم عندي معلومات على l'architecture؟ اذا ما قريتش في ال fac هذيك ما نجمش، مني باش نجيبهم المعلومات؟ eh ben توا المعلومات اللي تستحقها الكل في l'architecture durable و écologique و les matériaux verts واش تحب انت، الكل في جوجل. غير طيب قهوة ووسع بالك واكتب les mots clés نتاعك واعمل recherche. donc تلامذه، les apprenants، تلامذه ولا طلبه كيف كيف، ينجموا يلقاو المعلومات الكل gratuitement على الذي اللي قدامي توا smartphone، فهمت؟ que ce soit باش يبني البني l'écologique، que ce soit باش يطيب بيتزا، que ce soit باش يعمل comptabilité نتاع ال projet نتاعو، que ce soit باش يعمل design intérieur نتاع البيتزاريا. ريت انت تعمل بيتزاريا، شوف انت le nombre de tâches que ça nécessite. وكتلامذة يقعدوا جروبات جروبات، groupe يتلهى بكذا، بالبيتزا، بالتاتي، groupe يتلهى بال service client، groupe يتلهى بال décoration intérieure، groupe يتلهى بال digital marketing. mais لا لا، مادام تو فما حاجة اسمها digital marketing، لازمهم يتعلموا digital marketing، اما مش marketing théorique كيما اللي يقريو فيه تو، marketing 4 P، prix و promotion، c'est de la culture générale هذيك. وبرا l'étudiant قراها وخذا فيها 18، ومن بعد est-ce que ça veut dire réellement غدوه في الايام باش يكون قادر كونه يعمل un plan marketing efficace؟ pas du tout. هذاك علاش مش الطلبة الكل اللي ماخذين bonnes notes يلقاو خدمه. الطلبة اللي يلقاو خدمة باهيه. Je dis bien باهيه، مش خدمة كان تاع exécution نتاع باش ياخذ معناتها 500 ولا 600 الف، معناتها ما يزازيوش حتى déplacement وكل. احنا نحبوا الاولاد خدمة باهيه اللي فيها معناتها non seulement un salaire معناتها مش حتى élevé، un salaire digne يحترمك الصغير هذاك، et surtout فيها épanouissement، فيها احترام للذات الانسانيه. الخدمة الباهيه ما تجيش بال 18 اللي انت خذيتها في ال matière، تجي بالكفاءه نتاعك، بال capacité نتاعك لحل المشاكل، problem solving، ال créativité اللي اسمها ال flexibilité mentale. وهذا باش يجي توا ال parent اللي يسمع فيه يقول لك باهي توا فهمنا، هذا باش يجي؟ سؤال هام برشا. يجي اولا كونك تنقص ال pression على ولادك على موضوع ال notes. قولي علاش؟ خاطر انت كي تبدا حاطط له على طول ال pression باش يجيب bonne note، الجهد نتاعو الكل فاش يمشي؟ ما في احفظ صب، فهمت؟ تو عندي برشا طلبه مثلا يقول لك والله يا امي بابا ما يحبونيش ندخل club ات، يقولوا لي لا لا، في ال week-end تقعد اقرا على روحك، مو تضيع وقت هذوما ال club ات، تعمل بيهم؟ رد بالك راهو غلط، فهمت؟ غلط. ولا مثلا ما عنديش وقت باش نعمل musique ولا نعمل sport ولا ندخل dans des associations، انا يجعلني نقرا cours ي ونعدي examen اتي وبعد في الصيف نحب نرتاح نرتاح. رد بالك هذيك ثنيه غالطه. وين والله العظيم c'est pour ça que je fais cette vidéo et que je veux partager avec le plus grand nombre. راني ياما شباب شفتهم وقريتهم، وكانوا surtout البنات تلقاها حفاظه حفاظه وقرايه وجايبه ما عندها، أه؟ وبعد نقعدوا باتصال معناها على الفيسبوك وكل، تلقاها ياما ما لقاتش خدمه، ياما تخدم في خدمة معناها صغيره، معناها هي بيدا الطفلة تبدا déprimée، تقول لك انا بعدها كنت في ال fac كنت حاجة كبيره، كنت ناخذ des bonnes notes. تلقى روحها في وسط الشركة ما عادش حاجة كبيره، خاطر في الشركة مش ال note اللي تعطيك القيمة في العالم. داير ريت في العالم ال note، ريت ال note اللي الطلبة والتلامذة يجريوا عليها في وسط ال collège وال lycée وال fac وكل، c'est pas la vraie monnaie du monde. ما تصلحش ال note لحد شيء. عمرك ريت واحد مشى باش يشري blouson من Zara ب 18؟ يمشي المول ويقولوا بلي نحب blouson هذيك هي ب 250 الف، هاي تفضل او خذيت 18. انا في ال marketing نعرف exemple يضحك اما باش تفهمني. ال note ما عندها حتى قيمة في الحياة وفي سوق الشغل. اللي عنده قيمة في سوق الشغل هو الإضافة اللي أنت قادر تجيبها. الإضافة بالنسبة للمشغل هي فلوس، راه فلوس. إذا أنت عندك كفاءة، compétence اللي هي تخلي الشركة متاعك تبيع أكثر تلافز، تبيع أكثر blouson ات، تبيع أكثر زرابي، الشركة باش تخلصك أكثر، c'est normal. Tu vois ce que je veux dire؟ Donc موضوع ال note راهو بالحق اشكال كبير، خاطر les parents مش في بالهم ولدي يجيب bonne note نرتاح، و à la limite حتى هو جاب bonne note وفماش خدمة من بعد، مشكلة الحاكم، مشكلة الحرب نتاع اوكرانيا. ليه ليه ليه، مش مشكلة الحاكم. ما عنده يعمل لك الحاكم. الحاكم ما ينجمش يجبر شركة كونها تخدم ولدك حتى ولو هو جايب 18، خاطر الشركة هي على اساس شنو باش تخدمه؟ على اساس هو يقدم لها اضافه معينه. يبقى الاضافة اللي طالبتها الشركة ما عندها حتى علاقة بال note. هذا لازمك تفهمه. تقول يا شنو نبطلوا مالا نخرجوا ولادنا من ال collège ومن ال lycée وكل؟ لا، pas du tout، pas du tout. انا ولادي يقراو لكن ملي هما صغار نقول لهم ديما la note ce n'est pas du tout important. داير والله العظيم لا نعرف note ات ولادي، لا نعرف moyenne ات، والله العظيم. Et contrairement à beaucoup de parents كوقت ال révision stress وكذا، انا ما عنديش الموضوع هذا، وولادي ما نعملهمش stress بالكل. بالعكس، ساعات نلقاهم stressés من l'environnement، من صحابهم، من الاساتذه، فهمت؟ surtout باش تعدي ال concours، تعدي ال concours. لواش تعدي ال concours؟ فما prof سالت بنتي قالت لي انت تحب تنجح في ال concours ولا لا؟ قلت لها لا. الاخر ما قد ما تقولها، خاطر بنتي عندها برنامج معين، عندها objectif professionnel معين، elle est douée dans certains arts et elle veut continuer dans les arts en question. Pourquoi la forcer à réussir certains concours ou à avoir des bonnes notes dans toutes les matières؟ Pourquoi؟ À quoi ça sert؟ À quoi ça sert؟ Ça fait souffrir l'enfant et ça le fait dégoûter de la connaissance. انا ماذا بيا بنتي تكون متثقفه، تقرا كتب، تتفرج على des documentaires intéressants، وما تكونش كيما اغلبية الشباب، malheureusement، كيف يفد من القراية يولي يسيب روحه في الانستغرام على الحاجات الخايبة والحاجات التافهة من الفده، من الفده. انت صغيرك كي تبدا انت t'encadrer وتفهموا اللي انت راك تحبه، que ce soit ياخذ 20 في التاريخ ولا 5، انت راهو رؤيتك تقول له: راهو يا ولدي ولا يا بنتي، راني انا مشني باش نتبدل معاك خاطرك انت خذيت 5 في التاريخ مثلا، exemple. فهمت؟ صغير تحطه في environnement تاع sécurité émotionnelle et affective باش تعطيه stabilité. قول له: انت شنو اللي مغروم بيه؟ انت مغروم بحاجة معينه، نكملوا فيها، نتبعوها. راهو quelle que soit الحاجه، مثلا نعشنا صغار مغرومين ب tout ce qui est jeux vidéo وكل شيء، ميسالش، jeux vidéo في حد ذاته مش خايب. d'ailleurs j'en parle dans le livre. توينا نتكلم، انا اش قاعدة نعمل؟ قاعدة الكلام اللي قلته في الكتاب قاعدة نحكي لك فيه بالدارجه. en fait الكتاب هو خرج 2020، قلت لك يمكن ما عادش موجود في المكاتب الكل، اما في المكاتب الكبار تلقاه. هاتو نرجع l'exemple نتاع les jeux vidéo خاطر j'en parle. donc هو الكتاب فيه ثلاثة محاور كبار: la créativité، اللي هي قلنا مش créativité artistique ودرا شنو، non، c'est l'aptitude mentale نتاع problem solving. فيه partie على l'intelligence émotionnelle et les soft skills en général، اللي هما مهمين اكثر من برشا، اللي هما ممكن اهم حاجة باش ينجح الصغير non seulement في الخدمة اما في حياته. وزاده فما partie هامة ياسر انا نراها، اللي هي l'alimentation، الماكله. الماكلة حاجة هامة برشا، خاطر tout simplement خاطر ال parent لازم يفهم كونه فما علاقة كبيرة ياسر بين الماكلة اللي ياكلها ولدك والهرمونات والشيء اللي يصير في مخه، la chimie cérébrale تتسمى، la chimie cérébrale. الحاجات اللي تصير في المخ قال لك مربوطة على الاخر بالماكله اللي تاكلها. d'ailleurs المصارن ولاو يسميوهم deuxième ventre تو. donc voilà، c'est une présentation générale باش نشجعكم معناتها تمشيو تشوفوا الكتاب في المكاتب الكبار. كان ما لقيتوش ابعثوا لي message en interne، تو نبعث لكم copie، مش مشكل. ناخذ l'exemple نتاع les jeux vidéo مثلا. les jeux vidéo j'en parle، فما un petit chapitre. les jeux vidéo لهم باهي لهم خايبين، كيما في كل حاجة فما الباهي وفما الخايب. شنو نوعية ال jeu اللي يلعبوا ولدك؟ est-ce que jeu نتاع مثلا بني هكا وكل décoration intérieure، كيما شو اسمه ذاك ماينكرافت تقريبا نتاع البني هكا و l'organisation، ولا فما des jeux نتاع الصغير عنده مزرعة ويزرع فيها ويعمل معناتها gestion و management و entrepreneuriat واش تحب الكل، والا jeu نتاع حرب وقتل وسلاح؟ ها فرق كبير، فرق كبير، فهمت؟ مش ال jeu vidéo باهي ولا خايب، كيما في الدنيا فما الباهي فما الخايب. donc انت كان تسمع كلامي تمنحهم جملة هذوما نتاع السلاح والحرب، فري فاير وشنيا الاخرى وكل GTA، كلهم ضرب ودمومات وسلاح. يا اخي انت كيفاش تقبل ولدك يتفرج في الشيء هذا؟ ومن بعد نهار اخر نقولوا العنف منين جاي؟ c'est normal. par contre مش باش تقولوا ما تلعبش بالكل، فما des jeux اخرين، des jeux qui développent l'intelligence. d'ailleurs راهو لازمك تعرف كون dans les grandes universités توا الكل ولاو يقريو ب les jeux، لا gaming يتسمى، فهمت؟ حتى احنا تو في ال fac يجيبوا لنا des logiciels de simulation، معناتها l'étudiant كاينو في jeu، فهمت؟ كاينو في jeu virtuel avec d'autres personnes dans une équipe pour résoudre مثلا des problèmes de gestion، والا اللي يقراو مثلا يسوقوا في الطيارات زاد يجيبوا لهم كيما jeu simulation، فهمت؟ donc نرجعوا لموضوعنا، ال jeu اللي هو خايب اللي هو باهي، ça dépend شنو ال jeu اللي يلعب فيه الصغير، ça dépend quelles compétences ça développe. voyez ce que je veux dire؟ voilà، donc باش ما نزيدش نطول عليكم، j'espère que المعلومة تعدات و ça a été utile. نفكركم بعنوان الكتاب: trois clés pour l'éducation au 21e siècle. تلقاها في المكاتب الكبار. كان ما لقيتوش ابعث لي message privé، تو نشوف كيفاش نبعث لك نسخه، خاطر هو خرج في 2020 تبارك الله presque النسخ الكل خرجوا، ça fait 2 ans. voilà، merci d'avoir suivi، partagez si vous aimez.